صباح الخير. صبحتي؟ الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله. لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ مابقاش عندي الصوت، مشى الصوت، مشى. مع المرض كلشي باح. مريض والله الا مريض، فينا الريح. ان شاء الله نشارك معكم هذه الحياة تاع اليوم، ان شاء الله على خير وبخير يا ربي. نجيب لكم شي رزيق هاد اليوم. لا نخرج البهيم من هنا، كيديروا لي هاد، خرجوا حاشاكم الغيس من هنا، ونخرجوا ونشد. مش صعب. كاين البرد الصباح. الشهر. هذا لا ياك. سيدة تخرج من هنا، شوف فين دخلت الدنيا. فين باش يمشي؟ شوفي شنو الربح. كل الصباح كنصبحو بحال هكا، كل الصباح خاص هادشي يتشطب. دابا حولنا الباب تاع الكوري كاملين، حولته هنا على قبل البهايم باش ما يعمروش لي الدنيا. صعب هنا شوية كيعمروا كثير. دابا مع ديك الضبابه وداكشي الارض كتكون نايض بزاف، التراب نايض. بعد هاد البلاصة راه جامعه. جامع البهايم. جامعة القرابل. كنشطبوا داكشي هنا. العجيلات. ضرب سطل. يا مرتي. شفتي صبحت بالحليب اليوم. ما حلبتيش. ما عرفتش شنو يعاونني في نحلبها، ما حلبتش. يلا وليداتي، احنا كملنا معاكم، درنا معاكم القرموله، شطبنا معاكم قدام الباب. هاد الساحة ما كتشطبهاش ديما، نقية كلها نقية. خرجت تشطبت برا هذاك شوية ديال اللي كيدخلوا مع البهيم. ودابا جينا جيت مرت ولدي موجده الفطور، غنحط الفطور، نحطو الفطره. شي اللي بقى الحسوه؟ لا باقا ما سخنش بزاف. صافي انا كاع ما غناكلوش. مشا. يلا الصباح طالعه الشمس، يلا الشمس طالعه. حسوت تشوف يعني. دهنتي شي بغريرو؟ مدهون. درت ليه زيت العود وسنيد. راه كاين العسل شتو. حتى بزيت العود وسنيده كيجي زوين. انا جاية العسل. تبغي بالعسل؟ ولا علاش انا شاريه العسل؟ شاريه باش ندهنو به. شتو الدهن. انا زيت العود ما عنديش معاه حتى فين، ما عنديش معاه. دابا ندهن لك بالعسل. يلا وليداتي هو الفطور راه كنفطروا ان شاء الله، باقي نشاركو معكم، باقي الفيديو طويل. دوك البابايات اللي وريتهم شاركتهم معاكم اللي طابت كنحيدها نقيها كل في الفريغو، كيديروا بها شوية العصير، يجي زوين في العصير، يجي زوين خصوصا الا كان طيب مزيان. لا هو ما عرفت هاد العام بحال مضروب، انت شتي ما طيبش داك الطياب، جهة كطيب وجهه كتبقى. تكفريش فيه بزاف. الموسم مش هو هذاك. المواس كلهم حافي. كانوا نافعين يا دوك البابايات صراحة، عمر الباباي ما شريته، ولكن دابا صافي بدا يخلف. شرف هذوك بعديك الشجرة الكبيرة شرفت كاع. قدام واقيل. هذيك الاخرى لا شي 7 سنين هذيك، لا هاد الاخرى باقي صغار. انت ما فيها الزريعه سبحان الله. باقا حتبقى صغيرة. لا لا بقاش دير الزريعه هادي صافي. صافي. دير الزريعه خاوية ما طيباش على خاطر هادي. يمكن حتبقى صغيرة حتى كتكبر عاد باش كيولي فيها الزريعه، هذيك الكبيرة تقدري تلقاي فيها. هادي من هاد الاخرى اللي من هك، وهذيك هادي غيكون فيها الزريعه من ديك اللي من الهند الكبيرة. اي حاجة تكون تغسل وتصاوب وتدار في الفريغو تجبدي وطحني. شي كوك ما طيبش مزيان، ما حمرش. وحده ثانية طابت خصنا نحيدوها. ما هادي ياكلو خضر بازلي. عزيز عليه موت عليه. ما كيعجبنيش خضر. ما كيتسقاوش، ما كيتحوضوش، ما خصهم يتسقاو، خصهم الدواء، وخصهم عمرنا ما داويناهم حنا كاع. حنا شكنا حتى كنا زارعين ومات لينا. تا خوتي كو زارعين. عرفتي كان كيحمق. مسكين حسن خويا هذا. ما عرفت مالو من مات العوينة ولا ما نعرف تحرك. لا ديال العوينة ما بقاش ما تسقيش فيه الغرس. كله عرفتي مشى. عندكم نتوما بحال كان واعر عند ماما مليكة. بصح تعكاش لا خور. شتي قلت لك هذيك كبيرة. لا لا هذه ما كديرش الزريعه. هذيك جمعيها لا ما تزرعش. لا كتزرع الزريعه. تزرع واش؟ ايوا صافي نكرموها ونعاودو نزرعوها. درتي وراجل بحيرة. هاد الباباي. خاصنا شي بلاد فين نزرعو. تولوا الناس البلادات راه عطا الله. صافي. ما الباباي راه فيه الفلوس، راه غالي. كلشي فيه فلوس، داك الحجر اللي هزيتيه وبعتيه راه فيه فلوس. والله. رزق على الصحة والسلامة. شي زوين. هاداكشي. هادي طايبة، هادي واخا بيضة طايبة. عرفتي شي دجاجة جديدة؟ دجاجة ديال غريبة انت. وفقصني بالبزق. شوف اللي فقساتك شدي هذا الحياة. عيطي الماء. يذبحها. كينبغي ما نعلق بالبيض. الدجاجة آه، الطيبة يبيض. ما بقاوش كيبيضوا بزاف. مبقيتش مني جمعتو داك النهار جبتو ما بقيتش مشيت تم كاع. شوفي فين حيدي العود يقرقعوا عليه ولا شي حاجة، خذوا بعدا وديروا به كيف. عرفتي شحال جمعت من تحت دوك العواد؟ شحال جمعت؟ من لهيه درت واحد سميتو واحد القطيبه بديت والله ما نجبد. عارفه ماما فين كاينين دابا. مخلين حضانة هنا وماشيين تحت من العواد من لهيه وكل وحده وفين حاطه البيضة. اي ما عارفه ماما باقي بيضة. ما بقاش نحط انا تقول ما بقاش نحط حتى في اللوز. كيمرض داكشي كلشي كيجي المرض وكل. واحد يخلي 4 دجاجات ولا 5 يبيضوا ليه باركوا معاهم الفرو وصافي. الدجاج خصنا التيساع، ما كاينش التيساع، كلشي الدجاج محبوس هنا في الدار، يطلعوا يعمروا لينا في الدنيا. الخايبة فيه كيرون. هذيك الجرايد. وما ديك قال لي باغي نزرع الكازو ولكن انت تحيد الدجاج. راه قول غنحيد الدجاج، غنجيب الكاز. يجيو من عجيلات. اللي عزرع الكاز. قال لي ما يخليهش لي. بصح دجاج روان. يا استغفر الله. جمع هذيك الزريعه. انا غنجمعها. كاين شي اللي كتبقى كاينه. ديري فيها باباي. ديك النهار جبد المهدي واحد الوحدة قداش وطيبة ما نقولش لك عليها، حاطه فوق هذاك لونسيلاج لقيت على الجلدة. دا شي حال مشات. دا تحت كان الدجاج. وجيبي شي ميكا. زيد يزرعوا في الخيام فوق. شي بيكه وجيب شي شبيكه صغيرة ندير فيها داك ولا شي. صافي. يلا صافي وليداتي. بطينا معكم غدانا. انا ما تجيك جات لي دابا خويا امس وحيده منهم. طاب ولا نحيد؟ طاب. طيب. طاب. صافي طاب. دابا هذا عرمو شوية خيزو. هذا صافي ما بقى عنده تاع دم. كافيار دارت. طبت مسحه. مسحت. قلت لها ديروا جوج راه ما سخرش. طاب بزاف. طاب هذا بزاف. ماشي مشكل. ديروا خويزوات. صافي ديروا معاهم شوية الفريت بارك. شو سبحان الله العشاء راه معايا دار البارح. كنا غنديروا العشاء البارح. طردوه وكلشي. ساعة جاو عندنا جيراننا جابوا كسكسو. صافي. حامض اخي. حامض شحال. جابوا جيراننا كسكسو. صافي قلت لها يلاه حيدوا بنادم كسكسو داك شكون غياكل؟ دير كلها؟ ديرها ديرها. ايوا صافي جابوا الناس كسكسو. قلت لها شكون باقي غياكل المرق؟ يلا صافي قردها شوية بطاطا ونقلوها وصافي. عرفتي شي هذا مشى صافي واحد صغيور. اخليه بغيناش نرجعو دابا. لا باش ترجعو مازال بغيت ديري في داك شوية حمري. حمري. ردي هاد الزيتون للفريغو. يلا وليداتي تما معنا حتى الاخر فيديو. بس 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 بس. ناكلو على الحارين غيدير غنخلو ليهم. سيب هذا هنا. ديري قسمو. لينا خايفين. ها غدانا، ها العصير ديالنا. يلا السلام عليكم، ان شاء الله في فيديو اخر جديد. بالصحة غداكم. يلا.